أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كما أرسلنا فيكم رسولا. سبحان الله. منكم يتلو عليكم آياتنا سبحان الله. يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة سبحان الله. ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. سبحان الله. كما أرسلنا فيكم رسولا. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. سبحان الله. فاذكروني أذكركم أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا
الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين سبحان الله. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون الله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم وصدق رسوله